نوال، لم أجد خيرا من هذه الورود لتحمل إليك تهنئتي بالعام الجديد. أحبها لأنها لك. انت خليتيني مستقبلي، انت دمرتيني في الوحش. يا ريت يجي الموت ياخدك. فرصة سعيدة يا أستاذ حسن. أنا مرقص عبد الشهيد، لو وصلت أي حاجة أنا تحت أمرك. مش قادر أسمع الأذان وأنا قاعد هنا يا زينة. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات.